Used to think I had it alright. How I lived was how I should. I never took the time to lay my heart on the line. Ooh, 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 ooh. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومن والاه كلاب من والاه إنك لعلى خلق عظيم. شنو هو الخلق العظيم؟ كنا كنشدو الدراري الصغار وانتوما مش على خلق عظيم، لا انتوما على خلق خاسر. ايوا حنا اللي على خلق خاسر لا ما بغيناش الدراري الصغار. عرفتي علاش؟ انا دابا عرفتي الكره الارضيه كانت قبلها لهاد الجهه، وملي دارت الكره الارضيه ولات لهاد الجهه. هاد الجهه ولات. الو ناخذ الموضوع ديالنا اليوم هو هذا. قبل ما نبداو، حنا حنا البوليس، لاجات، الاجهزه الامنيه القمعيه، حتى حنا كنضموا الصوت ديالنا لحركه الجمهوريه المغاربه، نريد اسقاط النظام الملكي وعلى راسه محمد السادس الى اخر مسؤول في الدوله، وبناء الدوله العلمانيه. كنضموا الصوت ديالنا حنا البوليس ولا دي اس تي ولاجات الى حركه الجمهوريه المغاربه. وي هذا دايرين به خبل هذاك المشخشى موس في الاخر. اوكي، بغيتي ندوز على شي حوايج. السي المناضل الكبير ها هو راه جاوبك القرطاجي. هذا قلنا القرطاجي حتى هو ماشي مناضل، ما نعرف. دابا حتى هو اللي وليتي كتفرق النضال. اجي انت مناضل، انت ماشي مناضل. انا نحشم نقول هذه المساله لشي واحد، مع العلم ان انت مشيتي تناضل في الترابوره، توسع الدبور تما ويوسعوا لك باش تختو القنابل وتمشيو تفرقعوا. هذا هو النضال. على المغرب، المغرب حدود المغرب في ترابوره باكستان. اجي يفرق علينا حتى النضال. انت مناضل، انت ماشي مناضل، انت كدوي في الدين. انت مع محمد السادس، الله ينعل بوك على بوه من عندي انايا. الله يمك تنبقى نخور في دين امك كي بغيت. اجي زعلك قد خورتي يماها غادي نحير ليك انت. هو جاوب قال لك اذا ازدراء الاديان غير مجرم في المانيا موطنك، فلماذا تريد ان يجرم في موطننا؟ ان كانت لك فعلا غيره على دينك، طالب بتجريمه في موطنك اولا قبل ما تمشي تهرب لالمانيا باش دير اللجوء السياسي، لان انت واحد من هذوك اللي كيجيو يديروا اللجوء السياسي وكيولي فيها اكتيفيست بوليتيك، معتقل سياسي. هذا غير صحيح. انت معتقل اجرامي تاعي، اسلامي ارهابي. هذا هو الواقع، لان هذاك النظام مهما اننا عدو ديالنا كنحطوش عليه الكذاب، ما كنحطوش عليه الباطل، وما نبغيوش يجيو الكلاب من امثالك يوسخوا لينا نضالاتنا. الناس راه معروفين وبانين واقعيين، واللي كاين كنحطوه امام الناس. ماشي تخباو نديرو التقيه. اذا انا احترم الارهابي اللي جا عندي. واحد النهار ضرب لي التليفون قال لي اش فين خصني نذبحك نتايا. قلت له علاش؟ قال لي حتى الدين ديالي كيقول هكا. قلت له يا خويا عندك الحق، انا احترمك، ولا نسميك راجل خرج قول لهم هاد الهضره. في المغرب طالب بتطبيق الشريعه الاسلاميه، كيف حنا نطالب بتطبيق العلمانيه في المغرب. ما تقدش يا وليدي. غنضحك على الحلوف اللي مسكن، لان نتوما المغاربه مازال غيضحك. قلت لكم شحال من مره، رجعوا لفيديوهاتي، مازال غيعاودوا يضحكوا عليكم بنفس القالب، ويعاودوا لكم نفس القالب، لان ما تعلمتوش من القالب ديال 2011 باش دخلوا البواجده، ماشي بمحاربه الفساد ولا يا صاحب الجلاله الشعب لا يريد زميل مثل الهمه والمجيدي ولا اش من وراها. صافي شنو من وراها، حنا دخلنا نغمسوا وحنا ولينا بخير، الملاير ولات عشتي. وبلا ما يجي يقول لي شي واحد
وانت حستي ما تحستي. شوف اخوتي، انا غيفرق معايا شي حاجه اللي عطاوها لي، كون بعقلك شي شويه انت عندك تكون مسطي. اللي مسطي ماشي السبيطار. قرطاجي كتعرفوا ولا ما كتعرفوش؟ قرطاجي العائله القرطاشيه، تحيه للعائله القرطاشيه، العائله الجمهوريه. يقولوا عمر بفمك. ولدو شنو طرا فيه في 2011 ملي كنتي انت كيوسعوا لك الدبور في الحبس؟ شنو طرا في ولده؟ ما هشي شعار اسقاط النظام، شدوا الخوامجيه بحالك، لاحوا من فوق الهوندا. هذوك العاد الاحسان كتقول لهم هذا العام هذا العام داك التقحبين. هذا التقحبين النضالي هذا. ما يجيش شي واحد يقول لي اخويا كتخسر الهضرات اش فين ما تخسر الهضره. ان هاد النوع هذا ديال البشر ما يصحقش نحتارمو. احترمته ملي هضرت معاه المره الاولى، مادام انه هو هكا انا ما كنسكتش للمجرمين. اللي مازال ما فهمها انا ماشي كنت كنطيح في عاد نفهمها، لا خصني نفهمها من قبل. فهمتيني؟ ها هو تا واحد اخر عندك تقول لنا ماشي مناضل، بيسكو انت اللي وليتي كتفرق النضال، وانت مناضل انت ماشي مناضل، وانت كل من يحارب الاسلام. قال ليه نزيدك واحد المساله اخرى، اجي تشوف بعدا اجي انت كتقول لهم سياسي ياك، انا تحداك جبد لي وقفه من اجل المعتقلين السياسيين درتيها في حياتك. يلا والله ما كي تنقطع لمك كاع ديك الزياغه ديالك. انت من 2011 وانت جاي في الوقيته اللي الزكو كيتوسع. شتي هذا ولدي الصغير محمد، هذا اول ما بدا دوي قالت هي من نور 6 شهور وزياده اخرى عاد فهمنا ما معنى هي تحيه نضاليه. هذا حضر الوقفات تحدى قدام الناس اكثر منك انت ما دير حتى وقفه. يلا جبدنا شي وقفه من اجل المعتقلين. ولادي صغار ما توصلتش لهم حتى في الوقفات. ها هما في المانيا، ما جيت عندنا لالمانيا في 2014. راه هو الشيء داير لك ها فيها الامازيغيه فيها كلشي. جوابا لدوك اللي ردونا مع العريبوش، مع تركه العريبوش كاين ولا لا؟ زيدك مازال ما جيتي هنايا. هذه راه كانت وقفه ديال في المانيا، كنت في المانيا. ما تقادش اوليدي. واحده اخرى في بلجيكا 2012 و 2011. بلجيكا مشينا لها 2 مرات. يوباري هو كاين هذا اصغر جمهوري في المغرب. ها هو شتي وليدي. ها هي المانيا. ها هي الذكرى الثالثه للانطلاق 20 فبراير. يلا من اجل السجناء السياسيين. الفيديوهات موجودين. ها هي المانيا مره اخرى في كارك بوست، الاخرى في الدوم هذه في كارك بوست. فيك تيتاسي السي السياسي. كاين شي سياسي ما كيعرفش حتى ما معنى العلمانيه. خاصنا بزاف يجيو العلماء ديال التكفات هما اللي يشرحوها لينا. ياك ولا نعمل انا. ها بنتي في المانيا مره اخرى. الله تسمع اش كتقول، تسمعوا اش كتقول. غادي نسمع علاش بوكو با. الشعب ما عنده ما ياكل، كياكلوا من الزبل. دير ترجمه الطاليان. اش كيدير بنتي الملك ديال المغرب؟ البوليس كيخليو ضربوا الناس كاع المغاربه. بنتي على الملك ديال المغرب محمد السادس اش كيدير؟ سرق كاع الفلوس ديال الناس. كضارب باش تقول هز فلوس ديال الناس كتاكل من الزبال. وليدي يا وليدي بس غتزيدهم. قولوا كلكم محمد السادس ديكاج. قولوا كلكم محمد السادس ديكاج. المناضل اتحداك واش قد دير امك ديرها تاني. اجي ورينا الوقفات ديالك. انا جبت لك اولادي 700 وقفه دايرين اولادي. اخرى حتى هي باش نوريك تطاول عليا انايا. حمار اللي حطك.
ديك الطاولة عليا. ها هي واحدة أخرى، ها هي أمسية فنية ملتزمة لحركة 20 فبراير ألمانيا. فين كنتي انت؟ انت كنتي مع الحازقات والمبزقات. المرة الجاية وليت توزن كلامك، مثلا خبر يماك بلي يماك طاول عليا انايا. اوكي اليوم دابا ندخلو في هذا الموضوع. هذا راه كتاب مهم الخوت دارو هذاك اش كيقولوا ليه فوغي. الناس اللي ما كتعرفش فوغي شكون هو ما تحل عليه هادشي. صاحبك مسلم اخر بحالك بحاله. هو هذا مع النظام وانت ضد النظام من اجل اللجوء السياسي وعطوك العاق. كتقولوا لك سير دعيهم خوات العاق من حقك. شنو انت ساعه باش تضرب فينا حنا بزاف على يماك. وما انت اللي جبتي راسك السبان وجبتي راسك هاد المسائل. باش تعلم تطاول علينا هباه. هذا هو الطبيب اللي كان ديال الحسن الثاني اللي ذكر الخوت على راس بن بركه مدفون في الباب في طروه حاضر ليه. هذا هو الطبيب اللي كان كيخيط الترامي اللي كان كيغتصب باك مولاهم هشام. عقلتي عليها ولا ما علاش ما كتبتيهاش هذه في الكتاب ديالك؟ وقول لهم با كان بيدوفيل وكان بيسكسويال في القصر ديال عين عوده، وكان ديما كيمشي هذا الطبيب كيخيط الترامي ديال الدراري الصغار. وهذا الشيء كان عارفوا امير المؤمنين وعارفوا كل شيء اللي كانت مراته حتى هي كتناق. ها هي بشهاده بوريكات ها هما حصل الحاج مع لطيفه. الحاج المديور مع لطيفه مديور هذا داك الشيء اللي قتلوه في الصبليون. وزيد خلق المساله ديال القتل بلا ما تبقى دير لنا ديك السينمات ربك ديال شوف راه بغا يقتلوني ولا قتلوني راه محمد السادس وديك اللعبه وداك. ما كاينش شي واحد غادي يقدروا يقتلوه في اوروبا. يديروا لك مشاكل يطالبوا بك المغربي الا مشيتي عندهم يديروا وباقي قتلوك حتى ملي كنتي عندهم شادينك غادي يقتلوك دابا حتى في المانيا. علاش كتضحك على الحمير؟ كاين شي واحد مشى هذاك الزمان ديال بن بركه وديال سويدة، كاين شي واحد يقرب لينا حنا هنايا في اوروبا وحنا محظيين من المخابرات الفرنسيه الايطاليه الامريكيه الاسرائيليه البوغليبيه كل شي داير لينا متبوعين في كل من هي بلاصه غيجيو يغتالوك. ادي افلام السينما ولكن قالك تيجيب واحد السبب جبت الصح جبت الصح. خلينا من السينمات شنو الصح وتقول لهم يقرب حتى واحد السوبرمان هذا ديال السيكوريتي الصوماليتي وبعدو كلكم هي كانت تجي تطلع السوبرمان كندير فيها مطلع وكان تيخلط عليها تيناس معها تما السوبرمان. هادشي علاش بغيتي تقتلوه محمد السادس مديوري. هادشي علاش بغيتو تقتلوه حيت حتى من هادشي راه هو عنده 10 سنين لا ريلاسيون بينه وبين ملي كان محمد الحسن الثاني حي وتا مات وبقى سي نورمال. علاش؟ لان الراجل فاسد كيمشي يدور في القحاض و400 جاريه في القصار واللي بانت من عائله الوزراء يطحنها سي نورمال حتى هي تمشي تطحن مع راسها. معقوله اللي تيكون هو في الفيديو موريكات واحد في القناه وبعد اللي تيدار مراكش راه تيكونوا غير هو وياها. قال تيدار مراكش تستاقل ما عرفتش داك الشيء تمشي تشوف شي فقيه ولا تشوف شي الفقه والحازقات والمبزقات خصها حتى هي الرقيه الشرعيه عند شي فقيه اخر عاوتاني داك الشيء ديالها. ها هو فوغي جيرار فوغي هو اللي هضر على هاد المسائل. كتعرفوا مزيان مولاهم هشام. لا هاد الكتاب ديالو الخوت ما كنبقاش كيتباع لان طيروا لنا الا كان غادي يدخل مثلا 100 مليون ديال المبيعات غيقولوا لك مليار واحد على الزبال من فلوس الضبوعه المداوخ اللي مازال غيقولبوهم بالدين وبالعاطفه ويا الهي يا ابي اباتي ما تقولش يا با قول لي ابي وبا ماشي ابي لا هذيك بوا ديالنا حنا وابي ديال السواده. السواده اللي كيجيو كنا خواتاتنا
حفظهم الله ونديهم لهم حنا الفلوس ديال نعطيهم الفلوس هكا الفلوس هذا يجيو لكل اخواتنا جزاكم الله خيرا. اوكي دونك هذا الكتاب كيف قلت لكم الخوت راه جيت ما نقلب عليه باغي نشريه اللي عنده من فضلكم ما الا بغى اللي بغى نعطيه ليه فيه يقولها يجيبوا لنا لان فيه حقائق. هذا راه اكثر من لو غو بريداتور لان هضر عليه بزاف ديال الحوايج وحنا غنتناولوا غير شي حوايج لان سميتو ما خليت في كاع اللي سميتو امازون بارتو طيروه كاين غتلقاه ولكن ملي غتجي تكليكي على لي باج ديالو باش تشريه ولا باش ما لقيتو لا بي دي اف راه حتى لي بي دي اف كيتباعوا فهمتيني. داك السيد اللي قال لك انت عندكم هاد البي دي اف كتعرفها ما كتشريش كتوبه حتى لي بي دي اف راه كيتباع الحمار مول البي دي اف والو ما لقيتوش اخويا. هذا من غير الناس اللي شراتو في الاول اللي عنده شي سميتو ولا اللي عنده شي كوبي حتى ديال البي دي اف تشريوها من عنده الخوت لان لي تري امبورطون. هذا اكثر من لو روا بريداتور لان باش عرفت انا لان قريت غير شي حاجه عليه قلت اللي حاطين كيبين لك بان كتاب واعر وفيه حقائق خطيره وطيراه. لو روا بريداتور ما طيروش راه الوضع العام. دونك غادي نبداو من هنايا فهمتيني. لا هذا واحد اخرى وي فهمت حتى هادشي باش تقراه لا خصك تسجل عندهم وشحال من حاجه هادي تلقاوه ليك السي ما عليناش. هذا تا هو راه كتاب اخر الخوت دابا خصنا نمشيو نبحثوا عليه نجبدوه تا هو نشوفوا شنو فيه انه هذا هو الحقائق. اوكي الوغ سيت اوفراج اي لا بيوغرافي دو جيرار فوري يعني كيهضر على حياته ديال جيرار فوري. شكون هو جيرار فوري؟ هو ولد الطبيب ديال الملك اللي وليتكم وهذاك الطبيب غادي يسمحوا ليه باش يخرج في حاله من المغرب ولكن غيبقاو شادين ليه عائلته وولادو في المغرب. الحسن الثاني غيبقى شادهم ليه لان علاش؟ لان حاضر في الجريمه ديال قتل محمد الخامس. ومع المده هذاك اللي وريتكم جيرار فوري غادي يهرب تصور معايا لفرنسا بمعنى هاد جيرار فوري فين هو هذا غادي يحرق تصور معايا فرنساوي غادي يحارق لبلادو فرنسا باش يرجع ليها وغيمشي عند باه فهمتيني وغيبقى مده من موراها وداك الشيء لان هو ما دخلش السياسه الدري. مرة عاد غادي يكتب كتوبه وغادي يبدا يخرج هاد المسائل سميتو. هذا راه عاش هاد المسائل اللي كنهضروا عليها باش ما يجيش شي واحد يقول لنا شي حاجه. وكون ما كانش هاد لو ليفر فيه فعلا حقائق ما كانش غادي يطيح راه خلاوه ليك كيخلاو شي اخر. الوغ في الحياه ديال جيرار فوري لي فيت كي سون ريلاتي سون فري كاع داكشي اللي غتسمع واللي فيه حقائق ماشي تفليه او ماشي خيال. في 1958 في 1958 لا في دو جون فوري باسكول دون لوغور. اكس ميدسان على باه هنا كيدوي يعني الدري غادي يدخل حياته يعني تولي حالات ديال الرعب لان لاكس ميدسان ديال الملك فهمتيني لو روا محمد 5 devenu directeur du contrôle sanitaire aux frontières ولا هو الاول كيقلبوا عليه في الفرونتيير سميتو وغيولي ديريكتور في sanitaire aux frontières. Il subit un chantage politique mettant sa famille en danger à mort يعني داروا ليه واحد الشونطاج اما يجعل عائلته في حال يعني يقدر يقتلوها فهمتيني. Il doit favoriser l'assassinat لأنه هو ساعدهم في قتل محمد الخامس. تكونوا فاهمين بمعنى جبروه أنه يعاونهم صحة يقتلوا باش يقتلوا محمد الخامس. وعلاش؟ لأن محمد الخامس كان غادي في هذاك الاتجاه ديال الملكية البغلمانية. البغال اللي باغي البغلمانية السيد راه قاتل باه على ولده. وأنا نقول لكم علاش؟ لأن كان باغي البغلمانية مي هما ما بغاوش لي سيرفيس سيكري فرونسي هذوك اللي كيقول لك ما كتهضرش على فرنسا عرف بحال لا هذا البيضان شكون اللي دارتو ماشي فرنسا ما عرفت اخويا كيفاش كيجيوني شي وحدين يبداو يكتبوا لي شي حوايج ما عرفت انا المخ ما كاينش واقيلا ولا ما نعرف.
نسيت كاع شنو بغيت نقول، ما عليناش نعاود نرجع للفكره ونهضر. دو فافوريزي لاساسين محمد 5 سولي سي مور على البغلمانيه راه قتل فيها با على ودو. وعلاش؟ لان باش يبقى هذا الناب ولونا الاسيني انا راه ما تسلماتش لمحمد الخامس، تسلمات الحسن الثاني، وفي بعد الحسن الثاني فاش غتبدا الملكيه باش ما نبقاوش تجيونا كانوا السلاطين ياك من القرن 16 باش ما يجيوناش شي واحد يقول لك الملكيه عندها 1200 سنه وداك التاريخ اللي ما عرف فين قريتو تتكلم. دونك خصو يعاونهم في قتل محمد الخامس سي مور دان لا ريكاردياك. ديال لوبيراسيون لان لا فيرسيون ديال المخزن في ذاك الوقت شنو كانت كتقول؟ بان السيد راه وقف ليه سكته قلبيه في خلال العمليه، هادشي كيروجوا ليه. هادي هي سولون لا فيرسيون اوفيسيال. اما في الحقيقه لا كومبليسيتي دي جون اي دوطخ ميدسان، لان كان فيها هاد جون وفيها حتى اطباء اخرين اللي هما ساعدوا على خنق اون اسفيكسي، خنقوه السيد، قطعوا عليه الاكسجين. هي ديك الهضره اللي كيقول حتى التسيله اللي كتعاود مرتها، اللي كنديروا ليه اون بيل باش كيتنفس، ان اباغي باش كيتنفس، حبسوا عليه لاباغي سيرمون هي هادي. بمعنى راه داك الشيء اللي سمعتو ديال شحال هادي راه منطبق مع هادشي اللي خرج مع سميتو شهادات موت. رجعوا للفيديو ديال موت محمد السادس كتشهد في قتل سميتو لا هذيك الشهاده اخرى ديال لان كلشي والتاريخ يكرر نفسه، لان هذيك حاضره فيها ولده قاتل الحسن الثاني ديال البيل، والحسن الثاني دار حتى هو نفس تقريبا القضيه لباه محمد الخامس. حتى شوف هاد العلويين كي دايرين يا اماره المؤمنين والمسلمين الدوله ديالنا شنو كي دايره السيد اللي حاكم البلاد. En réalité, complice de d'autres médecins aboutit à une asphyxie. Jean constitue néanmoins un dossier caché. كان عنده tout un dossier اللي هو مخبي dénonçant l'assassinat orchestré par Hassan II اللي غيديكلاري فيه يعني القتل، عمليه القتل اللي كان الشيف دوركستر ديالها هو الحسن الثاني هو مولاها. Et les services secrets français والاجهزه الاستخباراتيه الفرنسيه le sachant Hassan II il ne supprime pas Jean qui s'exile en France. ما قتلش لان الاخرين تقتلوا. كان دائما محمد الحسن الثاني كيدير هذه المساله، مثلا كيصيفط هذا يقتل هذا وفي نفس الوقت من بعد هذاك غادي يقتلوا حتى هذاك باش حجاج، لان كاع اللي شاركوا في لافير بن بركه راه ماتوا، قتلوهم ماشي ماتوا، قتلوهم الحسن الثاني توجور شي. الا هذا خلاه جون كونستيتيونمون ان دوسي كتشوف قلنا لو ساشون il ne supprime pas، ما قتلوش مشى تاكزيلا في فرنسا، مي il maintient sa femme et ses enfants، ولكن كيشد ليه ولادو ومراته في المغرب باش ما يهضرش pour l'empêcher de parler، باش ما يدويش. pourtant Gérard le plus courageux des fils de Jean، Gérard هو اللي فيهم الزعيم ديال الدراري ملي كبر quitte clandestinement le Maroc et rejoint son père à Paris. حرق من المغرب مع الحراقه مشى لفرنسا لباري عند باه. l'adolescent accède au secret mais il reste éloigné de la politique. هو عنده هاد الحقائق ولكن بقى دائما بعيد من السياسه، من ما هو سياسي، لانه ماشي راجل سياسه هو. Celle-ci l'accapare quand plus tard il vit dans une relation amoureuse avec la plus dangereuse des femmes déjà mariées. لأنه هو هذا شنو غادي يبدا يعاود حتى على مساله ديال غادي يطيح مع مرات أوفقير، مرات أوفقير اللي كان انذاك هو وزير الدفاع، هو رئيس الاركان العسكريه، هو كان حتى وزير الداخليه انذاك، شات 3 وزارات غادي يطيح معاها وغيسيقوا ليه الخبار. فهمتي ليبوز دو جينيرال أوفقير محمد أوفقير، patron des renseignements, chef d'état-major de toutes les armées marocaines, ministre de la défense. À ce moment-là, ministre de l'Intérieur حتى كان في نفس الوقت 4 وزارات شادوا لجنة التخربيق، 2 وزارات ويعني وعلى رأس الأركان العسكرية كلها، القوات المسلحة كلها، وفي نفس الوقت شاد حتى لي رونسينيمون.
Malinèche, auprès du roi Hassan II. Également, tortionnaire notoire, puissant, les amants assidus de sa femme. وفي نفس الوقت يعني كان قتيل ديال حتى كان قتل عباد الله وفقر لي بير في ديك المسايره. كانت الناس عنده الاوامر لا هو لا ديني، مجرد الشك. الا شكيتي في البشر بدون حجج بدون ادله نوض صفيه صافي. هادشي اللي كان. وكان مراته كيحسب ديما كطيح حتى هي معاه. شوف اخا عيالات هادشي كيعاودوا الاخر باش ما يجيش شي واحد عندي انا يقول لي راك كتهجم على المراه ما دارت لك والو ولا ما دارت لك شي حاجه. انا كنقول لك الكتاب اخا شنو فيه. حنا ما حاضرينش ما سميتو، حنا هادشي كنبحثو كنلقاو هادشي. دونك également Fatima Ofker et les émasculant à la force de son poignet. Il apprend la relation de Gérard, sa femme, et on fait une affaire personnelle. غادي يعرف بأن تمراته طاحت مع هاد جيرار وغادي يدير منها قضيه شخصيه ويخليو لك مساله ان هادشي اللي كاين، لان خاصك تمشي تقرا الكتاب باش يعاود لك لافير كامله. وراه ما فيهش هذاك الشيء، فيه بزاف ديال الحوايج. الوغ دي سي دو غودي محمد سيس دون لي جور هنايا كيعاودوا يعني الفتره ديال الحكم من 1999 حتى مثلا 1999. يعني en 1955 les violences précédant l'accession du Maroc à l'indépendance force le prince Moulay Hassan à s'exiler. بمعنى هذه نفس الهضره اللي كنا كنقولها هما كيقولوها حتى هادو هنا. هذا سان سيت كندي الخوت ديال لونيفرسيتي دو كندا بور لي زيكشي. école de politique appliquée, faculté des lettres et sciences humaines. باش ما يجيش شي واحد يدير لنا. الهضره اللي كنت كنقول شحال هادي ديال ان راه ترجعوا لها في فيديوهاتي الا بغيتو، ديال ان هذاك المساله ديال انهم خرجوا من المغرب، راه هما اللي خرجوا من المغرب لان كان الانفلاتات امنيه خايفين عليهم يقتلوهم. دونك مادام ان في لاكور اللي دار ديال مولانا معرض الحفيظ خاص الحكم يرجع للعائله الملكيه، دونك راه خافوا عليهم داوهم نفاوهم. هذيك نفاوهم قالوا المغاربه راه كانوا كيتمتعوا، راكم شفتوا راه جبدنا سميتو فايت كاين فيديو درتهم مشيت لهم حتى لفرنسا فيك حتى سي مناضل الواعر القصور اللي جبنا لكم ديال فرنسا فيك كيتمتع مولاهم محمد الخامس من مور ما طلع للقمر من تما ولا وقيلا هبط من تما من القمر كيتمتع مع العيالات ولا بيلفي ويتسيترا ايتترا. دونك هما مثلا كيعاودوا نفس الفكره لان من تما داو الكورسيكا ومدغاسكار افيك سون بير لو روتور. هادشي اللي قالوا العباد الله بيان سور انا مشاو ضربوا بهم دويرات وي كانوا حتى في فرنسا عايشين من برا ماريوسهم. في 55 et triomphal une fois l'indépendance accusée en mars. ملي رجعوا في مارس 56 لو روا محمد V نومي مولاهم حسن ليطا شيف ديتا ماجور، دار الحسن الثاني الشيف ديال ليطا ماجور دي فورس ارمي رويال. en 57 مولاهم الحسن الثاني est officiellement proclamé prince héritier et le titre royal de sultan. هنا في 57 هنا فاش غادي تبدل هذيك من السلطنه، ها هو التاريخ ديالها اكزاكت باش غتولي ملكيه. شكون اللي دارها؟ دار الحسن الثاني. et officiellement proclamé prince héritier et le titre royal de sultan est changé pour celui le roi de roi le 3 mars 1961. هذا الشيء طرا دابا لو 3 مارس هي فين بدا عيد العرش كيحتفل به. راه في هذاك عيد العرش 3 مارس 1961 هي فاش تبدلات المغرب من السلطنه الى الملكيه. ها اللي كيجي يقول لنا عندها 1200 عام ما عرفتش خليتي المرابطين الموحدين المغربيين ما عرفتش. مولاهم الحسن devient le roi Hassan II ولا ملك à la suite de la mort subite de son père des suites d'une intervention chirurgicale bénigne. على ود واحد عمليه جراحيه اللي كانوا داروا البات. حنا كيهضروا على لا فيرسيون اوفيسيال. Hassan II 31 ans poursuit les desseins politiques de son père. يعني الملك عنده ديك الساعه 3 والحسن الثاني عنده 31 عام غادي
يتابع هذوك يعني الخطوط اللي كان تراس عليه با فهمتي لي موغ الاج سميتو 51 عام فاش مات محمد الخامس باقي صغار فاش مات اون طون كو روا دو ماروك il détient l'autorité civile et religieuse suprême غادي يشد السلطه الدينيه وحتى السلطات السياسيه الاخرى فهمتيني. En 1962 Hassan II il prolonge une nouvelle constitution هنا في 62 غادي يدير دستور à sa mesure qui écarte le pouvoir غادي يدير لهم دستور على القياس ديالو كيف بغا غادي يطحن فيها حزب الاستقلال ومزور ديكارتي du pouvoir حيد السلطه لحزب الاستقلال principale formation politique du Maroc en 1965 la situation économique et la contestation des politiques sociales entraînent هنا لان هنا غيخدم جميع السلطات لانه هو السيد ما كانش باغي البغلمانيين ها تاريخ البغلمانيه ما نقدرش بادي شنو طرا في البغلمانيه وواحد باقي من مور 60 عام وزياده كيحلم ليا بالبغلمانيه اللي انت شفتي شنو وقتل عليها با هو عطاك انت يقول لك هاك الصلاه هاك الفلوس واش يحاسبوني واخا خويا تكون كتامن بابا موال une nouvelle constitution قريناه عندنا لا سيتياسيون ايكونوميك بيان سور الاوضاع الاقتصاديه وسميتو غادي تدهور سوسيالمون اون فاك دو ريبريسيون اللي غادي تولد موجات ديال الاحتجاجات والى اخره. دي زيموت اكلات كازابلانكا بيان سور في الدار البيضاء غادي يبداو نوض الصداع داكشي على ليطا ديكسيبسيون اي ديكريتي وغيحلوا يهز لهم يرفع لهم حاله ديال الطوارئ يعني لمده 5 سنين المغرب بقى في حاله الطوارئ. ما بين 71 73 لو غوا ايشاب دو جوستيس في 71 73 هي فاش كانوا باغيين ينحيوه وهرب منها بوالو 3 طونطاتيف دو كو ديتا 3 المرات ديال الانقلابات اللي كانوا باغيين يديروا ليه ماشي جوج ليتا اوركستري بارامي وهادو بثلاثه الانقلابات كلهم داروهم العسكر. تحيه لهاد العسكر الابطال اللي كانوا باغيين يخلصوا الشعب المغربي من الهيمنه ديال الملكيه على الشعب مهما ان فيهم شي واحد اللي لانه دابا البنات شنو كيطرى ليه دابا الخوت وما دابا بقوه اللي كيعيشوا في داك الشيء واحد النهار كيطلع ليه الدم بنادم كيبدا فهمتيني بحال حنا البوليس لا ديسك حنا دابا طلع لينا الدم ولينا حتى حنا كنضمينا الصوت ديالنا الحركه الجمهوريه المغاربه ولينا كنطالبوا بتفيسخات الملكيه البوهلاء مع بنانا ومع علام المعول علاش كنت كنقول لكم راه كاين بنادم اللي ما عرفتش شكون اللي معاه وشكون ماشي معاه راه كل كلمه خاي ديالي كل اكسبرسيون كيقولها لا راه بيتيت ما تفهمهاش في ديك البلاصه ولكن مع المده غيبداو يبانوا عاد غتفهم علاش قلت لك هذا الناس كوم سا خويا ما عليناش مورا غادي تجي لا مارش فيرت بيان سور المسيره الخضراء اونطامي بخاصه فيما يخص هنا راه كاين واحد لو دوسي غادي نهضروا على الصحراء اللي هي اصلا ملك ديال الصبريون شكون فاهمين الصحراء هو ما تصدوا راسكم داك الشيء تاع لا بوثائق غنجبدها فات شويه ديال الخدمه انا خصني ندرسو مزيان lui permettant de redonner une certaine unité au pays au développement bien sûr غادي يعاود يطحن كلشي باش يعاود يتكلم dans les médias Jean Zouidou Mohamed V à Mohamed VI on ne saurait résumer en quelques phrases l'extraordinaire existence de Sidi Mohamed Ben Youssouf celle d'un roi في les médias كانوا كيهضروا علاش لان مولاهم الخامس ولا السلطان الخامس محمد الخامس كاين واحد لو اللي هو تيميد هضري يعني سكوتي اكتيفيست ماشي كيتحرجوا ما كي انفلونسي سميتو دان انتوراج جون اونتربرونور كان واحد الانتوراج ديالو اللي هو باقي شاب وسميتو
voulu reconquérir la réalité de بغا كان يعاود ياخذ السلطات كلها من عند يعني فرنسا والاستقلال حسب ما كيقولوا et que ses adversaires en exilant الخوت هذا الشيء راه ماشي في ذاك الكتاب اللي كاتب الاخر هذا الشيء كنقرا لكم يعني ديال لو سيت ديال كندا حتى هو عنده علاقه كيعاود شي حوايج على هذه المسائل هذه. الكتاب راه هو داك الشيء اللي قريت لكم في الاول بيان سور باش منه كاميرا الخير الحجره ديال ربعه تقولها بلاتي شوف شحال باقي هنايا باقي اخويا بلاتي نبدل الحجره نكملوا الفيديو بوان اوكي. هي كما قلنا الخطه ديال يعني حيد لهم الصلاه ديك المسائل باش تكون واحد الاستقلاليه على المغرب. سي سيل دان هوم دي طون باسي بيو اتاشي او تراديسيون. هو كان شويه محافظ العادات التقاليد اوتوكرات باغ تمبيرمون ان بو دو تيوكراسي تا هو تيوقراطي فهمتيني يعني تيوقراطي هي اماره المؤمنين والدوله الدينيه d'une profonde intelligence de réflexe de l'histoire porteur à s'identifier au mouvement révolutionnaire et qui vient de la marocaine. وبيان سور كيدير راسو زعما من راه مع المقاومه المغربيه هذاك التخربيق au point que patrimonialisme se traduit par youssefisme, celle aussi d'un souverain tenu dans la tutelle la plus étroite, équilibrant son pouvoir et suivi. Depuis 10 ans de sa vie et son règne ont été tendus vers un objectif presque uni, la fin de la plaisante tutelle française. المهم كان كيمشي في هذا الاتجاه ديال انه كان باغي الاستقلاليه من فرنسا وسميتو ما نعرف الا فهم راسو قال باش يحيدهم وما يبقى هو بيان سور شاد الحكم. هنا كيهضروا على مارسيل حيلول le Maroc devant le Maghreb. D'ailleurs, le fond, c'est-à-dire l'évolution profonde de la politique marocaine, n'a jamais été le fruit d'une décision du roi. يعني قاعد السياسه المغربيه كلها عمرها ما كانت من منبعثه من عند الملك فهمتيني راه حاطينو بيض تما وسميتو مي بيان لا كونسيكونس دو لا constatation fatale que Mohamed V a dû faire entre le père et le fils Hassan II. Il y a les différences qu'il y a entre un père et un fils. قال ما بين البات والولد راه كاين واحد الفرق كبير ما بين الاب والولد surtout lorsque le père a connu les difficultés de protection لان الاب alors زعما كندير واحد الفيديو سالي معايا اوكي ماشي دونك بلاتي فين لان كنعرف مشاكل فيما يخص في الوقيته ديال البروتيكتور les trahisons dans certains milieux politiques français l'ont abreuvé. كانوا خيانات من طرف الاوساط الفرنسيه فهمتيني واخفاقات يعني وعود كيوعدوا بشي حوايج. هذاك الشيء علاش محمد الخامس كان خدا موقف من الفرنسيين ولا باغي راه فعلا فكرت فيها قبل ما هذا الشيء مازال ما قريتوش الخوت انا كنلقى شي حوايج كنحطهم عندي في دونك هما اللي خلاوه يمشي في اتجاه ديال يعني لانديبوندونس كيقولوا لها يعني الاستقلاليه. Tandis que le fils diplômé de la faculté de droit français الولدو حسن الثاني اللي هو ديبلومي يعني واخد الدكتوراه في القانون الفرنسي et avide d'exercer le pouvoir et de jouir des privilèges كان باغي الحكم excité على الحكم يعني qu'il donne tout montrant très jeune qu'il est le digne descendant du grand Hassan dont le père a voulu qu'il porte le nom. يعني بأنه راه من ولد الحسن الأول فهمتيني وبارا فهمتيني كان باغي ياخذ هذا الاسم ديال سميتو. Les nuances dans l'approche des problèmes et non dans la recherche des solutions à leur donner. إذا كانوا هنايا يعني المشاكل يعني اللي هضرنا عليها ما قبل يعني وما كانش يعني اللي يشوفوا منين المنبع ديالها باش يلقاو لها الحلول. Il n'est pas indécent de dire au nom d'une disparition qu'il fit naître beaucoup d'éloges que Mohamed VI n'était pas le grand esprit politique que certains veulent faire de lui aujourd'hui.
بمعنى ان راه حتى هو راه كان يعني راه ماشي هو اللي مول باش ما ردوش بطال وردوا سميتو فهمتيني. انا راه كانوا ناس اخرين اللي من مور هاد المسائل اللي دفعوا في هذا الاتجاه باش ما تصنعوش منه واحد البطل اللي هو ما سميتو هو راه كنعرفوا هما كلهم خونه. مي ان homme qui a su avec habileté et une prudence extrême tirer parti de leur rôle que la maladroite politique du protectorat lui a donné auprès de son peuple. بمعنى انه يعني خدا واحد القرارات من خلال يعني ظروف وناس اللي وجهوا في هذا الاتجاه، وحتى اللي حتى دروس من البروتيكتورا وداك الشيء اللي كنهضر عليه في الاول. دونك لا ريفي نوفيل بلجيك هادو راه كلها ريفي شنو كاتبه من مقاطع في ذاك التاريخ ديال مارس 1961. شنو كتبوا عليهم؟ Il ne suffit pas que la succession de trône soit assurée pour que soit préservée la stabilité fut de façade. راه ليس كافي باش العرش يبقى ستابل غير من خلال يعني ندوزو يعني الحكم سميتو ونبينو. بحال ديك اللعبه اللي كيديروا لنا دابا فيما كيجي دابا شي ملك ما لاحظتوهاش كيعتذر على داكشي اللي دار باه. دابا حتى يجي القلش اعتذر لنا على الحسن الثاني لا محمد السادس تا هو اعتذر على داكشي اللي دار باه وكيدير لجنه الانصاف والمصالحه وهي ما فيها لا انصاف لا مصالحه لا توزع وغادي يضحكوا على الشعب باش فهمتيني. انا نعرف المغاربه عقيله ومسكين فهمتيني. هو بدا يخرج يقول لك شتي مسكين عرفتي هضر ماشي بحال با صاحبي هذا راه اعترف بعد اعترف والفيلم غيتعاود من جديد عاوتاني نفس الفيلم يتغير التاريخ ما كتغيرش غير الخطه، غير الخطه كتكون فيرسيون بليزيور فيرسيون على حسب الزمن كان اللي ديالها يعني على حسب الزمن من المكان دونك محمد السيس ايتي لو سامبول فين كان اللي كان فيها محمد الخامس هو يعني ان سامبول بريباري اغيني باغ الماريشال ليوطي بمعنى راه الماريشال ليوطي هو اللي كان بريبارا هاد الشيء كامل باش السي محمد الخامس يجي يحكم. Recevant du protectorat français un état moderne que sa position géographique اللي خدا من فرنسا واحد الدولة اللي هي مودرن ماشي بحال الدولة الأولى اللي كانت، لأن أصلا في ذاك التاريخ فاش خداو هما المغرب راه ما كانتش دولة، كانت الفوضى والسيبة متفقين معايا ولا لا؟ وهذا من خلال الموقع الجغرافي والثروات أوغيميو ميم دو جوي ان رول امبورطون. هادشي هو اللي خلى يعني فرنسا تلعب واحد الدور كبير في المسألة. محمد السيس افي سون دوت اوبليي تو سو كي دوفي على فرانس. محمد الخامس وقيلا راه نسى داكشي اللي كان كيتسالو فرنسا، لأن إلا عقلتو ونرجعو لسميتو فرنسا راه كانوا جابوها اتفاقية الحماية وإلى آخره، راه جابوها باش تحميهم من الأمازيغ وان طحنات الامازيغ واسترجعت بلاد ما يسمى ببلاد السيبا انذاك، وان راه حنا اللي حطيناك بمعنى تبقى تخلص لينا. ودايوغ حتى الشوماج في فرنسا باقي كيتخلص من الفوسفات ديال المغرب. مالكم ما كتخرجوا على الاسلاميين تقولوا السياح ما كتخرجوا تهضروا على المسائل. اصحاب قال مقاله الزقاله وكيفاش دابا المسلمين مساكن مقود عليهم فلوس المسلمين عطاهم الكفار عرفت؟ والمسلمين ساكتين. Donc c'est la progression des mesures anti-françaises. Ce que devant la France. Et c'est dans la progression des mesures anti-françaises qu'il faut voir la raison majeure de l'anarchie qui رافاني لامبير شريفيا. وراه في هذا هو كانت هذا احد الاسباب فهمتي، لانه هو ولا دابا عنده موقف ضد فرنسا، وكان هذا هو احد الاسباب علاش غادي تحيد من الملكيه ديالها. غيصفيوها ليه هما والحسن الثاني بيان سور باش بقات عطاو لنا وديك الساعه هو راه كل عام كيعطيهم هما راه عايشين. جا الدري قال ليه ما تعرفش كيعطيهم بيان سور ولكن هو راه فرسنا الافتراس اللي عمر شي واحد ما فرسناه، بل حتى ولده القليشه اغنى طفل في العالم هذه 6 سنين و 7 سنين. جبت لكم الفيديو ياك ولا لا؟
Alors, il n'en reste pas moins que par son rôle religieux, sa dignité de commandeur de croix. إذا ما بقى ليه إلا ديك إمارة المؤمنين، يعني اللي حفظ الكرامة ديالو إلا ديك إمارة المؤمنين comme par une adresse politique indéniable. كواحد العنوان سياسي اللي هو ما ساوي والو، فهمتيني، ما عندوش كرامة، بدون كرامة. Mohamed Belkhamis constituait la dernière barrière de la dissolution de son pays. Hassan II, nouveau souverain, ne bénéficie pas au départ des atouts de son père. في الأول ما عطاش كل شيء محمد الحسن الثاني، يعني تثبتوا المسائل وهذا. On conçoit donc que le monde entier n'est qu'une relation après la mort de Mohamed VI d'inquiétude. فهمتي، لأن كانوا bien sûr يشوفوا السلكة هذه عاد. اوكي ما عليناش، هنا كيهضر على سميتو دويتو تو ترون. هذا تا هو لو باريزيان ليبيري في 27 فبراير 1961. محمد ترو ريسنتلي بلاتي خليتها نقراه هو الاخر، صافي الوقيلا هو الاخر بلاتي. Les informations précédentes renvoient précisément à la date devant le niveau de démocratie est établi à partir des travaux de l'équipe de Polity. L'indice renvoie à la démocratie institutionnelle. Le nom des gouvernants sont établis à partir de nos bases de données les plus récentes, là où on ne trouve aucun nom pour chef du gouvernement. Il faut conclure que le chef de l'État est aussi, dans son intermédiaire, le chef de gouvernement. celui لان هنا ما فاش حنا كيفاش بناو الدوله من مور ما سميتو ما داروش فيها لو شيف ديتا، يعني الشيف ديتا راه هو الملك لانه هو اللي عنده جميع السلطات. يعني من بعد عاد داروا ديك المساله ديال لو شيف دو غونا رئيس الحكومه، فهمتيني. سو كي لو كا دو سيستيم بريزيدونسيال كلاسيك بحال الامريكان مثلا، بحال بعض الدول وبعض سميتو Maroc, niveau de démocratie faible, il n'y a pas de démocratie. Chef de l'État, Hassan II Ben Khaldo, Ben Mohamed, chef de gouvernement, c'était toujours lui. هو chef d'État, رئيس الدولة ورئيس الحكومة. كنهضر هنا le 26 février سميتها. هذا رجعوا لهذا اللي اون انجلي. قال لك محمد تلو ريسنتلي برونتو ايبرونيا واز ان جود هيلث، كان الصحه ديالو مزيان، فهمتيني. ان انجويد لايف وذ هيز تو وايفز، وكان كيعيش الحياه مع دوك الجوج ديال العيالات ديالو استيميتد، و 28 كونكوبين، وعنده 28 جاريه. ترى هذول كلهم كانوا كيتساراو معاه في العالم، كيطلعوا القمر، يحطوا القمر. اي راه علاش لا تقدر بعد تلقى راسك القمر كدور الا كان داك الشيء، لانه غادي يعزلوا هذوك المومون ياك ولا لا. يت لاست ويك سويتلي ان هذا الشيء وقتاش 27 فبراير، هو كيهضر على اخر الاسبوع اللي فات. ان اكسبيدلي هي دايد اوف هارت فيلر، تا هو كيقولوا عادوا نفس الموقف الرسمي ديال المغرب، مات بسكته قلبيه في السن ديال 51 سنه after minor surgery to clear a passage in his nose. من مور واحد سميتو كان عنده ديك الجلافط ديال هنايا ديال السينوزيت وداك فهمتي ديال النيف. last week the answered question was how Hassan would rules. His father was a bit of an autocrat. يعني كان السؤال هو كيفاش هذا الحسن الثاني غادي ياخذ زمام الامور، لان با كان واحد الاوتوقراطي، فهمتيني. has authorized a consultative assembly in 1956 but had never permitted national election. عمرو ما دار انتخابات على الصعيد الوطني، فهمتيني. هو دار واحد اللجنه اللي كانت، فهمتيني، واحد سميتو he chose his own premier، هو اللي عزل الوزير الاول داكشي. who were responsible only to him، اللي كان كيتلقى الاوامر غير اللي هو. but he was held
the man who's born resistant wrested Moroccan independent from the French. ودايرينو زعما واحد من ذاك المقاومين اللي كيضحكوا على الناس المغاربه مساكن دائما لان راه من المقاومه والناس اللي قاوموا فرنسا واللي هادي ولكن كيبقى توجور تحت ولكن وايدلي لان فعلا راه الناس راه قاومات ما كنقولوش ما نبخسوش لهم النضالات ديالهم مساكن وداك الشيء ولكن راه الناس قاومات بوغ ماتت باش في الاخر شنو استقلت البلاد. راه كانوا كيديهم يقاوموا بعض المرات يقتلوا في هذوك اللي باغي لهم الخير. لا بحال طريقنا حتى اليوم بحال اليوم. Zabana finally widely admired as the devoted family man revered by the devout of the spiritual head of the Malikite Sunni. Bien sûr انه كان من المذهب المالكي السني هو يعني امير المؤمنين حسن does not inherit his instinctive respect his father commanded. يعني كان عنده واخا واحد الاحترام من طرف الشعب المغربي يعني محمد الخامس ولكن الحسن الثاني ما وردش هذا الاحترام من طرف الشعب المغربي. دونك هذا هو اللي كاين جو بونس سي لاتسمير obtenir des informations supplémentaires sur le profil général des pays, les gouvernements, le niveau de démocratie et les différentes partis politiques ayant œuvré sur les scènes nationales depuis 1945. هما خويا gouvernement اوكي معليش. تحياتي لكم الخوت اللي ديالو بلاتي نشوف كيف باقي شي تخميقه هنا لا مش هذا راه هو هذاك اللي قرينا جو بونس وي هو هذاك هو هذا لا تحياتي لكم الخوت تفضلوا لا تحت هذا الاخ قال لي راه ما تبقاش فوق الساعه خويا راه ماشي انا كنتحكم في الوقت